السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. وبما انه حنا في فصل الربيع في الاواخر ديالو على مشارف فصل الصيف، ما بقاش ليه بزاف، تقريبا اقل من شهر، بغيت نقترح عليكم في هذا الفيديو واحد المنطقة جد جد رائعة بغيت نشاركها معكم. حتى انا شفتها بالصدفة وقلت والو ما يمكنش نفلت عليكم ونفلت عليا هذا الجمال الطبيعي الرباني اللي سبحان الله كيبهر وكيصدم بالطبيعة ديالو، بالسحر ديالو، بالجمال ديالو، ما شاء الله سبحان الخالق. اليوم غنتعرفوا غادي نكتشف معكم جمال الطبيعة الحقيقي اللي هو كاين في شاطئ الساحل ببني بلعيد بجيجل بالجزائر. بلا ما نزيد نطول عليكم ونكثر عليكم، يلا نكتشفوا. انا كذلك متحمسة نكتشف معكم. شفت العنوان فقط، شفت الصور فقط في فيسبوك، ولكن مازال ما شفت la vidéo، غادي نشوفوا معكم دابا. صراحة منطقة جيجل او ولاية جيجل كتعجبني انا شخصيا بزاف بزاف. اللي كيتذكر اول فيديو حطيت في قناتي هو على جيجل، وباقيه كتعجبني بزاف، وكنشوف les vidéos ديالها والصور اللي خاصة بها. يلا نشوفوا شاطئ الساحل او كما سميتو بني بلعيد بجيجل بالجزائر. بسم الله. مكان روعة، وحتى الامواج ما كبيراش ما علياش، صغيرة على قياسك حتى اللي ما تعرفش يعوم. صراحة جيجل يعني اروع منطقة من حيث الطبيعة، واعرة بزاف، زوينة بزاف ما شاء الله. الصيف دابا قريب ان شاء الله، وكاع اللي كيبغيو هاد الشواطئ، كيبغيو الاصطياف، كتكون عامرة يمكن في الصيف، ضروري ماشي يمكن ضروري. هنا يمكن لينا يلا فات الصيف او لا قبل الصيف، كتبان خاوية شوية. جيجل راه فيها بزاف هكا ديال الشواطئ بزاف، هذا واحد من بين دوك بزاف صراحة زوينين كلهم، ولكن واحد ينسيك في الاخر. كما كتشوفوا سالا la vidéo زوين بزاف، مناظر يعني ما تملش منها، من اجمل المناطق اللي ممكن تقوم بالسياحة فيها، يعني سياحة كما قلت لكم شاطئيه وجبليه، صراحة روعه روعه، يعني اروع منطقة من حيث الطبيعة هي جيجل، لان جيجل من احسن المناطق اللي كتسخر بواحد الامكانيات طبيعية ممتازة، يعني طبيعية لا ما يتدخل فيها البشر. فهي كتشجعك على السياحة، كتشجع انا من بعيد وكتعجبني بزاف، ما بالك الناس اللي كاينين تما. وكنشوف باللي الناس ديال الجزائر كلهم تيعشقوا يعني جيجل، كيزوروها بزاف في الصيف، يمكن كيمشيو ليها بزاف، كيصيفوا فيها الناس في الجزائر. يمكن قولوا لي في les commentaires واش او لا. المهم كما قلت لكم هو ما شاء الله كتعتبر من اجمل شواطئ الجزائر، وما غاديش يعني نظلموا شواطئ اخرين، فالجزائر فيها بزاف ديال الشواطئ واعرين واحد من الاخر، ولكن هذا زوين بزاف. كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، وتقولوا لي في les commentaires تشاركوا معايا شكون اللي مشى ليها، شكون اللي زارها وهذا، وتشاركوني ان شاء الله مع دابا الصيف جاي الشواطئ ديال المناطق ديالكم، المناطق اللي كيزورها الناس في الصيف، من غير الشواطئ حتى البحيرات والوديان واللي كاين. يلا تهلاو فراسكم بزاف بزاف، نشوفكم ان شاء الله في فيديو قادم، والى اللقاء. السلام، bye bye.